شنو باسمك اللي يمتلك مدمعي؟ شنو باسمك اللي يمتلك مدمعي؟ اللي يخلي الجنون المصابك وعي، الحزن بالدمى وقلبي ينبض نعي، فداء لمثواك من مضجعي، تنور بالأبلج الأروعي، بمديحك يبط طفي كل اللسان، عظيم وصبح طفك أعظم مكان، عبيرك يفوح على جيد الزمان بأعبق من نفحات الجنان، روحا ومن مسكها أضوعي، لقيت بضميري الجراحك حروف مثل رزقك الدنيا لا ما تشوف، يحق له جزع دمعي بالدم ذروف، ورعيا ليومك يوم الطفوف، وسقيا لأرضك من مصرعي، الشرع يا حسين لدمائك مدين، الشرع يا حسين لدمائك مدين، يتوجك إلهك هشيم الجبين، يقلدك شفاعة على قطع الوتين، فيا أيها الوتر في الخالدين، فذا إلى الآن لم يشفعي شهيد من الرب عليك السلام، شهيد من الرب عليك السلام، فتحت بدليلك مضيف السهام، أيا عبرة المؤمنين الكرام، ويا عظة الطامحين العظام، للاهين عن غدهم قنعي، الخلود على حائر ضريحك يطوف، الخلود على حائر ضريحك يطوف، وقع كل عرش وانت مجدك وقوف، يا أول نحر يا أول نحر قصوريد السيوف، تعاليت من مفزع للحتوف، وبورك قبرك من مفزعي، لو أن ماك طف على وجهي أهيم، لو أن ماك طف على وجهي أهيم، الصراط بضلوعك صبح مستقيم، سجدت بعتبتك يا وجه الكريم، شممت ثراك فهب النسيم، نسيم الكرامة من بلقعي، صحت واشعر العالم وياي صاح، حسين وأخذ قلبي مهر النياح، وطحت حيث جسمك على الغبرة طاح، وعفرت خدي وعفرت خدي حيث استراح، خد تفرى ولم يضرعي، على دموعي يحسدني ماي الفرات، يا ابو اليمة وانت بعيوني الحياة، خيالك يحاوطني من ست جهات، وخلت وقد طارت الذكريات، بروحي إلى عالم أرفعي، اصعدت واسمع الدنيا ارجع تصيح، اصعدت واسمع الدنيا ارجع تصيح، علي ضاقت وبس ضريحك فسيح، وشفت شي تحرك قلت هل صحيح، كأن يدا من وراء الضريح حمراء مبتورة الأصبعي، تمدها وتعدل زمام المسير، تغير الوجود وحسين يصير، توجه الشمس نحرك ويستنير، لتبدل منه جديب الضمير بآخر معشوشب ممرعي، يا قائد يا قائد إلك بالضماير وجود، يا قائد إلك بالضماير وجود، تقود انت من عاشرك هالجنود، تعلمهم انت على كسر القيود، وانت تسير ركب الخلود، ما تستجد له يتبعي، اعتقادي بمصابك، اعتقادي بمصابك يجسد البكاء، بعكس من يظن الروى وكربلاء،
بقصص بالغوا من سياسة ودماء ومن ناثرات عليك المساء والصبح بالشعر والأدمع بحديثك بحديثك يقيني بحديثك يقيني حقيقة ويا عين بحديثك يقيني حقيقة ويا عين ولا عندي شك ولعل وأين ومتى واحتمال الدوي السنين يدا في اصطباغ حديث الحسين بلون أريد له ممتعي يا أروع قتيل برحاب المنون يا أروع قتيل برحاب المنون عطاءك بحر ما تحد الظنون يا أروع قتيل برحاب المنون عطاءك بحر ما تحد الظنون مثل روعتك ما تشوف العيون وماذا أروع من أن يكون لحمك وقفا على المبضع المجد بيبان مفتاحك وقفلك المجد بيبان مفتاحك وقفلك الخلود جلالا لشخصك وقفلك لحمك صار على المبضع وقفلك شنو أروع بعد من هالمنية شنو أروع بعد من هالمنية هذا وصلى الله على محمد وآل محمد.